عمي اهل تكريت كلش يحبوك. كلها تحبني. تاهو بريميرة اعلى مواصفات بالتاهو. ابو جنة وعدها، قال لها اذا توصلين 10 مليون انطيش تاهو، بس الناس وصلتها 15 مليون. هي اليوم طماعت باللي رائد، المفروض سيارة ونص، شنو هالطماع؟ اي طبعا انا وصلت 15، يعني المفروض ينطيني. تستاهلين والله. او مثلا سيارة وايفون، لان موبايل. تستاهلين. شوفي محبة الناس تشكليت. هذه سيارة تاهو براميرة، أعلى مواصفات بالتاهو، حصلتها آلاء بنت تكريت. هذه هي التاهو، صارت من نصيبها. وبعد مثل ما انتم ردتوا، ايفون 17 Pro Max همينه جاء هديه. كل هاي الهدايا تدرون منين؟ كل هاي الهدايا مقدمه من اخوك ابو جنة. ابو جنة شنو؟